يا ترى إيه اللي هيحصل لما سيران تكتشف الحقيقة عن فريد وسونا؟ هل فعلاً في شيء أكبر بين سونا وفريد؟ النهاردة هنتكلم عن كل حاجة حصلت في الحلقات الأخيرة واللي قدمت لنا مفاجآت ما كناش نتوقعها، وكمان هنراجع توقعاتي اللي طلعت صح. قبل ما نبدأ، لو لسه مش مشتركين في القناة اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس علشان تتابعوا كل جديد. يلا بينا نبدأ. كل التسريبات اللي شاركتها معاكم في الفيديوهات السابقة طلعت صح تماماً. لو كنتم متابعيني أكيد هتكونوا لاحظتوا إن توقعاتي كانت دقيقة من البداية لغاية دلوقتي. كنت عارفة إن في أسرار كبيرة هتظهر في الحلقات الجاية، وكل شيء كان واضح بالنسبة لي. المفاجأة بدأت لما ذهبت سيران لمنزل فريد، وحسيت إن في حاجة غريبة بتحصل بين فريد وسونا، ولكن سونا بتخفي نفسها من سيران، وسيران بتتفاجئ إن فريد بمفرده، ولكن الشكوك بدأت تدور في ذهنها، وكأن في شيء مخفي بين الاتنين، وكأن في علاقة ما بينهم، والحقيقة إن سيران مش غلطانة. التوتر بدأ يزيد بين فريد وسونا في القصر، لكن سيران مش قادرة تتأكد، والشك بدأ يعكر صفو العلاقة بينها وبين فريد. في نفس الوقت سونا بدأت تحس بمشاعر مش قادرة تتحكم فيها تجاه فريد، ورغم ما حدث بينها وبين فريد، بل على العكس، هي عادت للقصر وقررت إن لازم تتكلم مع فريد. لكن اللي حصل بعد كده كان غير متوقع، لما عابدين بدأ يشك في علاقة سونا وفريد، وبدأ يحس إن في حاجة مش طبيعية بين زوجته وبين فريد. والأحداث ما وقفتش هنا، سونا هتطلب الطلاق من عابدين، ولكن سونا هتكتشف إنها حامل في الحلقات الجاية، وهتبدأ تدور هل عابدين هيسامحها، وده بيخلي الأحداث تاخد منحنى جديد تماماً. وبالرغم من إن سونا هتكون متأكدة إن الحمل من عابدين، ولكن عابدين مش هيسمع ويبدأ يشك في الحقيقة. ده غير إن سونا مش قادرة تبرر ما حدث بينها وبين فريد. وبالنسبة لسيران فمفاجأتها الكبرى هتكون لما تكتشف كل الأسرار، شيشيك وهدفها، ولكن هتكتشف كمان سرقة المجوهرات اللي حصلت، وورا هذا كله خطة شيشيك المدمرة، واللي هتكشف عن تدميرها لعائلة كورهان. لكن الصدمة الأكبر هتكون لما سيران تكشف حقيقة شيشيك وتورطها في كل ما يحدث، وكل ده عشان سيران تبدأ تكشف براءة فريد أمام هاليس كورهان. أما عن إيشان ستبدأ خططها لتدمير علاقة سونا وفريد، وستعمل على جعل عابدين يصدق أكاذيب والدته شيشيك. هي ستكون عنصراً رئيسياً في تصعيد الصراع بين الشخصيات، وبالأخص بين فريد وعابدين. عابدين سيجد نفسه في قلب حرب عائلية، اكتشافه لحقيقة شيشيك وتورطها في سرقة المجوهرات وتلاعبها بعلاقته مع سونا مش هتبقى ندمانة على ما حصل بينها وبين فريد. هي مش بس مستمتعة باللحظة، ولكن كمان مشاعرها تجاهه هتزداد أكتر، ومن هنا هتشعر بأنه في شيء أكبر من مجرد قبلة، وده هيدفعها لإعادة التفكير في علاقتها مع عابدين. صراع عابدين هيتفاجئ بشدة ويشعر بالضياع بعد ما سونا طلبت الطلاق، وهتحاول إيشان هي كمان تدخل على الخط وتحاول تدمير العلاقة بين فريد وسونا. مش بس كده، عابدين هيتعامل مع الحيرة والخوف على عائلته، لكن من جهة تانية مش هيصدق إن الطفل اللي في بطن سونا هو ابنه. في النهاية هاليس كورهان هيكشف الحقيقة كلها لعابدين، هيكشف إن شيشيك هي والدته، وكل شيء كان خطة كبيرة لسرقة المجوهرات واستغلال فريد. ده هيدفع الأمور لمرحلة جديدة تماماً من التوتر والصراع بين عائلتين، أحداث مشوقة وحرب جديدة بدأت بين الشخصيات، وكمان تساؤلات كتير حوالين المشاعر والعلاقات بين فريد وسونا وسيران وعابدين. لو انتوا زيي متحمسين لمعرفة ازاي هتنتهي القصة دي، اشتركوا في القناة علشان تتابعوا كل الحلقات الجديدة، ويفضل تكتبوا رأيكم في التعليقات. هل سونا هتواجه عابدين بالحقيقة؟ وهل فريد هيتحمل تداعيات ما حصل؟ مستنيين كل تعليقاتكم، ونشوفكم في الفيديو الجاي مع كل جديد. سلام.